السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سداسية سهلة وبسيطة لتكوين مفرش سرير أو بطانية بيبي أو شال مستطيل أو مفرش للسفرة، تكون سهلة وبسيطة وجميلة في نفس الوقت. أتمنى يا رب إن هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضل ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بطانيتنا او مفرشنا او الشال النهارده اللي ممكن نكونه من وحدتنا بنستخدم فيها مجموعه كبيره جدا من الالوان. ممكن كل وحده تستخدمي فيها 3 الوان مختلفه، يعني لو هتكوني بطانيه بيبي ممكن تكونيها من بقايا الخيوط، ولو عندك بقايا خيوط كتيره جدا تقدري تكوني كمان مفرش سرير او مفرش للسفره. هيكون في منتهى الجمال والروعه وفي منتهى البساطه والسهوله. هستخدم معاكم 3 الوان، بستخدم معاكم خيط صوف متوسط سمك زي ما احنا شايفين، ده سمك الخيط، مع إبرة رقم 3.5 ملم بالنسبة للألمنيوم أو السيليكون. وبالنسبة لمقاس كلافر بنستخدم 3.75 من مليمتر. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين وحدتنا بتتكون من 3 ألوان بنستخدم فيها. عندنا غرزة الحشو، بعد كده غرزة العمود بلفة، وهنشوف طبعا طريقتنا هنشتغلها مع بعض ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون مجموعة سلاسل، بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل حلقة ألف الخيط وأخرج منها. بسم الله الرحمن الرحيم. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. إذا حابة مركز أو سنتر الدائرة زي ما احنا شايفينه بيكون فيه فراغ شوية هنشتغل 6 سلاسل. لو حباها أضيق تشتغلي دائرة سحرية أو تشتغلي 4 سلاسل. بسم الله. عشان أعمل سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها 1 2 3 4 5 6. بعد ما خلصت 6 سلسلة بروح لأول سلسلة اشتغلتها، بدخل في الحلقة الأمامية الفرونت لوب، اسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقة الموجودة عندي على الابرة بغرزة منزلقة. خيط البداية بجيبه في ظهر السلاسل وابتدي اشتغل عليه عشان اخفيه معايا. في السطر الاول بنشتغل 18 غرزة حشو. ازاي بشتغل غرزة الحشو؟ اول حاجة طبعا بعملها ارتفع ارتفاعها وهو سلسلة، وبعد كده بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي داخل الدائرة، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، بلف الخيط واخرج منهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. ببتدي اغير فيها اللون للون الجديد، بدخل اسحب الخيط واخرج معايا على الابره حلقتين، اجيب اللون الجديد، عقدة بداية، وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين اللي عندي الباقيين على الابرة. اول غرزة اشتغلتها بنزل تحت حرف الفي واخلي معايا اطراف الخيوط اللي بخفيها معايا، اسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. هبتدي اشتغل 3 عمود سلسلتين 3 عمود سلسلتين 3 عمود سلسلتين لغاية ما اوصل لنهاية السطر. اول عمود عندي بعتبره 3 سلاسل، 1 2 3. بيكون عندي 3 سلاسل ارتفاع، لان طبعا ما ينفعش اشتغل العمود مباشرة الا اذا اشتغلت سلسلة او سلسلتين واعتبرتهم مجرد سنادة للغرزة بتاعتي وابتديت اشتغل العمود. لكن كده اسهل انك تبتدي على طول العمود الاول، هو بيكون عبارة عن مجموعة سلاسل التلاتة. اشتغل في الفراغ اللي بعده، انا كده اشتغلت في الفراغ اللي قفلت فيه، بدخل في الفراغ اللي بعده اشغل عمود بلفة، ده كده رقم 2. طيب بنشوف مع بعض ازاي بنشتغل العمود. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى حلقتين، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم. كده بكون اشتغلت اول 3 عمود بلفة. باخد سلسلتين، بسم الله، 1 2، وهروح للفراغ اللي بعده على طول، ما بسيبش فراغات من تحت، باخد بس من فوق سلاسل واشتغل 3 عمود، 1 2 3، سلسلتين بعد كل 3 عمود، وبعد كده بكمل 3 عمود سلسلتين 3 عمود سلسلتين لغاية ما اخلص الراوند بتاعي كله. في نهاية السطر بعد ما خلصت اخر 3 عمود واخدت سلسلتين، بروح 1 2 تالت سلسلة ارتفاع، بقفل فيها بغرزة منزلقة، بسم الله. في
في نفس المكان اللي انا فيه هبتدي بقى اغير اللون للون التالت اللي احنا بنشتغل بيه. اللون الاصفر بكون خلاص اشتغلت عليه خلاص عدد كافي من الغرز، فببتدي اقصه خلاص. كالمعتاد بنقفل عقدة بداية. ممكن تسحبي الحلقة مباشرة، يعني امسك الخيط بصوا واسحب كده على طول، لكن انا بفضل دايما ان انا اقفل عقدة بداية عشان خاطر ايه، مع غسيل مع مكوى مع استهلاك او استخدام الحاجة ما تفكش منك. هسحب الحلقة دي من الحلقة اللي عندي على الابرة، اطراف الخيوط عندي في الخلف، همشي لغاية الغرزة رقم 2. انا هنا قفلت فوق الاولى، لا همشي فوق الغرزة رقم 2 لان بداية السطر عندي بتكون في الغرزة اللي في المنتصف. هرتفع 1 2 3 وبعتبره غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ اللي انا واقفة فيه. بعد كده هروح مباشرة هسيب العمود ده وهبتدي اشتغل فيه السلسلتين، عمود بلفة، كمان عمود، سلسلتين، وكمان 2 عمود في نفس الفراغ. يعني دائما داخل السلسلتين هشتغل عمودين سلسلتين عمودين. طيب هنروح فين دلوقتي يا بنات؟ بصوا ال3 اعمدة هسيب اول واحد واخر واحد وهشتغل في المنتصف بس، العمود اللي في المنتصف بس. وبعد كده اروح للسلسلتين اشتغل عمودين سلسلتين عمودين، 1 2 سلسلتين 1 2، بحيث يكون عندي ايه، بصوا انا كده هيكون عندي عمود وعمودين من هنا من الزاوية دي وعمودين من الزاوية دي، بقوا 5، 1 2 3 4 5. اخدت من الزاوية هنا عمودين ضفتهم للمجموعة دي، وخدت من هنا بردك من الزاوية دي عمودين ضفتهم للمجموعة دي، وهكذا. بردك كل مجموعة هتكون مكونة اخر عمودين في الزاوية هنا واول عمودين من الزاوية اللي بعدها مع العمود اللي في المنتصف، يبقوا 5. السطر الاول عندي كله كل مجموعة هتكون مكونة من 5 عمود بلف. وابتدي اكمل. بنسيب اول عمود واخر عمود، والعمود بس اللي في السنتر المنتصف هو اللي بشتغله. ارجع فوق السلسلتين عمودين سلسلتين عمودين، 1 2 1 2 سلسلة 1 2. بكرر بقى لغاية نهاية السطر عمود في المنتصف، وفي الزاوية بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، عمود اللي في المنتصف في السلسلتين بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، لغاية ما بخلص السطر بتاعي كله، الشكل الثلاثي بتاعي السطر اللي هو اللي احنا فيه رقم 3 كله. في نهاية السطر بقفل في تالت سلسلة ارتفاع. انا اخر حاجة اشتغلتها كانت عمودين سلسلتين عمودين داخل الزاوية، بقفل في اول عمود اشتغلته في تالت سلسلة ارتفاع بغرزة منزلقة. طيب انا هنا عندي كده خلاص المجموعات اكتملت زي ما احنا شايفين، كل مجموعة مكونة من 5 عمود. هنا بداية السطر عندي بتكون فوق العمود اللي في المنتصف، ما عنديش اي مشكلة، انا بشتغل فوق اي عمود بيقابلني خلاص عمود زيه، ايا كان الفراغ اللي انا فيه بشتغل فوق العمود عمود زيه. كده اشتغلت فوق العمود الاول عمود اللي هو عندي يعتبر في المنتصف رقم 3، اللي بعده عمود، واللي بعده كمان عمود. يعني كل عمود هيقابلني خلاص بشتغل فوقيه عمود، ما عدا الزاوية اللي هي فيها سلسلتين بشتغل فيها دايما عمودين سلسلتين عمودين، 1 2 1 2 كمان مرة في نفس الفراغ 1 2. بالشكل دوت هيبتدي معايا العدد يزيد. هاخد طبعا هنا في المجموعة دي الاول غرزتين في الزاوية باخدهم للمجموعة اليمين على اليمين، والغرزتين الباقيين باخدهم للمجموعة اللي على اليسار. ارجع الغرزتين اللي هنا اللي هما الاول باخدهم هنا، واللي في الاخر باخدهم للمجموعة دي. هنشوف بقى عدد الاعمدة هيزيد معايا كام. كل سطر بيزيد معايا 4 اعمدة لكل مجموعة، 1 2 3 4 5. دول الأعمدة اللي احنا كنا بنشتغلهم تحت. فوق الزاوية بشتغل عمودين، 1 2 سلسلتين 1 2. طيب نبتدي نعد بقى كل مجموعة. هنا المجموعة دي عندي اكتملت، انا عندي كان تحت فيه 5 وهاخد 2 من على اليمين و2 من على اليسار، 5 و2 7 و2 كمان يبقوا 9. اصبح العدد معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9. السطر اللي جاي هنزود على ال9 كمان 4، 2 من على اليمين هنا اللي بيكونوا في الزاوية دي و2 من على اليسار بيكونوا في الزاوية دي، 9 10 11 12 13.
يعني انا بشتغل السطر ده واللي بعده ب13، واللي بعده هنزود عليهم 4، 14، 15، 16، 17، وهكذا. السطور عندي بتكون 1 2 3 باللون اللي احنا طبعا الاخير في الوحدة. وزي ما قلت لكم تقدروا تشتغلوا كل وحدة بلون مختلف عن التانية. هبتدي اكرر السطر بتاعي كله فوق كل عمود عمود زيه لغاية ما اوصل للسلسلتين. فوق السلسلتين بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، وبنفس الطريقة بشتغل السطرين الجايين هما وارجع لكم تاني نكمل تشبيك الوحدة بتاعتنا مع بعض. رجعت لكم تاني وكده في السطر رقم 3 اصبح معايا عدد كل مجموعة 13 غرزة عمود. تقدري تكبري او تقللي العدد زي ما انت حابة عدد السطور، يعني تقدري تكبري الوحدة اكتر من كده بعدد السطور اللي انت حباه. بقفل بغرزة منزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع وبسحب الخيط 10 سنتي. بعد كده بإبرة التنظيف ببتدي انضف الوحدة بتاعتي. كل الخيوط اللي في الخلف خلاص انا ببتدي اقصها، مفيش اي مشكله. عدد الوحدات بيكون متساوي، يعني نفس عدد الغرز الموجود هنا هو نفس عدد الغرز الموجود هنا. طريقتك للتشبيك بتكون بغرزه المنزلقه او بالخيط والابره، بس بردك بنفس طريقه المنزلقه. لو بشبك بغرزه الحشو هتكون الشغل بيتشبك من الامام ويديني شكل بارز من فوق. اما لما بشبك بغرزه المنزلقه بشبك على ظهر الشغل يا بنات. طيب طريقه التشبيك بحيث ان كل وحده لون، فمش هينفع تشبكي بلون مختلف عن الوحدات، لازم تشبكي بلون من اللونين الموجودين عندك في النهاية، يا اما اللون ده او اللون ده، ايا كان اللون اللي انت هتستخدميه لازم يكون واحد من الاتنين اللي موجودين عندك في الوحدة. يعني انا بشبك الخط دوت او جانب دوت مع الوحدة البينك، هستخدم اللون البينك اللي انا اشتغلت بيه الوحدة التانية، او هستخدم اللون اللي هو البنفسج شوية دوت او الكشميري للتشبيك. لما باجي اشبك وحدة تانية هنا لو في لون مختلف هشتغل بلون من الاتنين، يا ده يا التاني، او البينك والتاني، يعني لازم يكون لون من الالوان المتاحة عندي. بدخل عند الزاوية بالشكل ده من تحت، اقفل عقدة بداية واسحب اللون الجديد اللي انا بشبك بيه. بسم الله الرحمن الرحيم. وارتفاع سلسلة بس لمجرد ان هي تسمح لي ان انا ابتدي اشتغل. لما باجي اشبك يا بنات على غرزة المنزلقة بيكون عندي في كل ضلع او في كل جانب من الجوانب حلقة امامية وحلقة خلفية، امامي وخلفي. تمام. لما باجي اشتغل بغرزة المنزلقة بشوف اول غرزة موجودة عندي بقى اهي، ده حرف الفي ليها، باخد الحلقة الامامية للشكل اللي قدامي، القطعة اللي قدامي، والقطعة اللي وراها على طول باخد الحلقة الخلفية بالنسبة لي. تمام. بعد كده اسحب الخيط واخرج من الحلقتين ومن الحلقة اللي عندي على الابرة. شد الخيط، ريحي التشبيك بتاعك عشان ما يكونش مشدود ومش لطيف. حلقة امامية من الشكل اللي قدامي، القطعة اللي قدامي، وحلقة خلفية من القطعة اللي وراها، واسحب الخيط واخرج منهم من الحلقة الموجودة عندي على الابرة. اريح الخيط، ما خليهوش مشدود قوي، لا اريح الخيط شوية. حلقة امامية مع الحلقة الخلفية واسحب الخيط واخرج منهم كلهم، وهكذا لغاية ما بخلص الخط اللي انا بشتغل فيه. وفي كل خط ببتدي اشتغل بالالوان المتاحة طبعا للقطعتين، واحد من اللونين الموجودين في القطعتين اللي معايا. وهوريكم دلوقتي النتيجة هتكون ايه. مش هيبان معايا طبعا من الخلف غير اللون اللي انا كنت بشبك بيه، وهيكون واحد من اللونين فهيكون مندمج ومش باين ابدا ان هو مكان التشبيك بالشكل ده. حتى لو بالخيط والإبرة بدخل حلقة أمامية مع حلقة خلفية وأسحب الإبرة بتاعتي وارجع أدخل من هنا اللي هي الخلفية مع الأمامية عندي وأخيط، يعني رايح جاي رايح جاي. وزي ما احنا شايفين عدد الغرز موحد، فبالتالي بنمشي على عدد غرز ثابت ومفيش عندي أي اختلاف ولا اختلال لغاية ما وصلت لآخر غرزة. بدخل تاني بقى في الزاوية، اسحب الخيط واسحب الخيط بتاعي بالشكل دوت، وببتدي افصل الخيط، وبعد كده ابتدي اشبك جزء تاني او جانب تاني. لما جينا شبكنا يا بنات بصوا احنا على وش الشغل قد التشبيك نظيف جدا. والحلقتين اللي كنا بنسيبهم، من الحلقه اللي كنت بسيبها من هنا اهي بارزه، والحلقه اللي كنت سايباها من هنا اهي بارزه، والخط اللي في المنتصف هو نفس لون الخيط اللي انا كنت شغاله بيه السطر الاخير للبينك او للون دوت، هو اللي بيكون باين معاكي. مش واضح طبعا ان هو مكان تشبيك خالص، هو باين ان هو جزء من الشغل اللي انتي شغلاه زي ما انتي شايفه.
بيكون ده شكل التشبيك بتاعنا، وبتكون دي شكل وحدتنا، وابتدي بقى اشبك كل الوحدات مع بعضها مع اختلاف الوانها، هتدينا شكل حلو جدا وجميل ومبهج. اتمنى يا رب يكون فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.